بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اعزائنا المشاهدين في حلقه جديده. الحقيقه في حلقتنا النهارده هنتكلم على موضوع مهم. اعتقد مفيش حد من الناس اللي بيتفرجوا هنا ما عانوش منه، وهو ايه؟ غازات البطن او انتفاخ البطن او نفاخ البطن زي ما اخواتنا السودانيين بيحبوا يقولوا عليه. في حلقتنا النهارده هنتكلم على الاسباب، هنتكلم على التشخيص، وهنتكلم على العلاج. تابعونا ولكن بعد الفصل. الحقيقه ايه هي اسباب غازات البطن او انتفاخ البطن او نفاخ البطن؟ سببها جزء كبير ممكن يقول ليه علاقة بحضرتك، بالذات لو كنت بتعاني فقط من غازات البطن. زي ايه؟ تعال نبص على اكلك. لو انت من النوعية اللي هي تشرب مشروبات غازية كتير بينتج عنها غازات، لو بتاكل توم وبصل كتير، لو بتاكل بقوليات كتير، فول وعدس، كرنب والقرنبيط، كل الحاجات دي من الحاجات اللي ممكن تنفخ البطن وتعمل غازات. لو كنت حضرتك مدخن، حضرتك لو انت بتدخن، لو انت متصور ان انت كل الدخان اللي بتتنفسه بيطلع، تبقى انت واهم. ده في جزء كبير من الدخان ده بيتسرب للجهاز الهضمي ويعمل انتفاخ. ولو حضرتك بتدخن سجاير او شيشه وعندك غازات وانتفاخ في البطن، غالبا ده السبب اللي عامل لك الغازات وعامل لك الانتفاخ. لو حضرتك مش فاضي وبتاكل بسرعه، عايز تاكل في 5 دقايق وتجري، فبالتالي عملية المضغ دي عملية مهمة قوي، ودي أول مرحلة في عملية الهضم والامتصاص. فلو أنت ما بتديهاش حقها وبتصدد زي ما بيقولوا عندنا كده في المصري، بتاكل الأكل من غير ما تمضغه كويس، الأكل بالتالي ما بيتهضمش كويس، بالتالي ما بيمتصش كويس، بالتالي بيحصل له تخمر وتعفن وينتج عنه غازات. طيب، الجزء زي من القصه بقى، انت ممكن ما يبقاش ليك ذنب، يبقى عندك مرض هو اللي مسبب لك الغازات والانتفاخ، بالذات لو انت عندك مرض مأثر على حركيه الجهاز الهضمي. زي ايه؟ زي القولون العصبي. بالذات لو عندك قولون عصبي اللي هو مسبب امساك، انت بيجيلك على فترات مع الضغط العصبي مع طبيعه الاكل، يجي لك امساك ويجي لك غازات وانتفاخ. هي اللي حصل ان القولون العصبي اسرع حركيه، وبالتالي نتج عنه الغازات ونتج عنه الامساك. طيب، ايه تاني؟ لو عندك امساك مزمن، نفس القصه، امساك مزمن، الاكل بيفضل في الامعاء مده طويله، يتخمر، يطلع عنه غازات. لو عندك امراض مأثرة على حركية القولون زي السكر، زي نقص هرمون الغدة الدرقية، ده مأثر على حركية القولون، بالتالي مسبب نوع من انواع الامساك، نوع من انواع الكسل في القولون، بالتالي بيحصل تخمر وتعفن للاكل داخل الامعاء. برضه السكر مش كده وبس، ده السكر بيأثر مش بس على حركية الأمعاء، ده بيأثر على حركية المعدة، بيعمل زي ما بنقول شبه شلل في في عضلات المعدة، إنها ما بتنقبضش كويس، فبيفضل الأكل فيها مدة طويلة، فيجي العيان يشتكي يقول لك يا دكتور أنا أكلت والأكل قاعد على نفسي، راكب على نفسي. ولو عملت المنظار للعيان ده مثلا، ممكن تلاقي الأكل جوه لسه قاعد بعد 6 ساعات ولسه موجود. فده طبعا الاكل لما يفضل في المعده مده طويله بيحصل له تخمر وتعفن وينتج عنه غازات، تلاقي بقى الراجل ده يجي له انتفاخ في البطن، يجي له تجشؤ كتير. ده بسبب ان الحركيه بتاعت الامعاء حركيه ضعيف. ايه تاني؟ لو حضرتك عندك التوازن ما بين البكتيريا الضاره والبكتيريا النافعه في الامعاء مختل. انا عملت فيديو اسمه صحتك في اكلتك، هيظهر لكم دلوقتي فوق في الفيديوهات المقترحه، اتمنى تتفرجوا عليه بعد ما تشوفوا الفيديو ده. الفيديو ده بيتكلم على اهميه التوازن اللي ما بين البكتيريا النافعه والبكتيريا الضاره، عشان خاطر صحه الانسان بصفه عامه، وحمايته من الامراض اللي من ضمنها قولون التقرحي، قولون العصبي، حاجات كتير قوي، اتفرجوا عليها، مش عايز احرق الفيديو. فلو حضرتك عندك البكتيريا الضاره زياده عن البكتيريا النافعه، البكتيريا الضاره دي بتعمل تخمر وبيطلع عنها غازات كمان بيبقى ريحتها سيئه جدا. وده ايه اللي بيخلي البكتيريا الضاره دي بتتكاثر وتزيد كده؟ لو حضرتك بتاخد مضادات حيويه باستمرار ولا اتفه الاسباب، شويه زورك وجعك، شويه رشح، تقوم واخد مضاد حيوي، طبعا انت كده بتقضي على البكتيريا النافعه وبتخلي البكتيريا الضاره يبقى هي ليها السياده او ليها الابر هاند زي ما بنقول. او بتاكل اكلات معينه من اللي معروف الاكلات دي انها بتغذي اكتر البكتيريا الضاره، زي السكريات، زي البروتينات. اتفرج على الفيديو، في كلام كتير عن الموضوع ده. ايه تاني؟ لو حضرتك بتعاني من مرض اسمه حساسيه القمح، مرض السيلياك، المرض ده بعض الناس ياكلوا اي حاجه فيها قمح يجي لهم انتفاخ وغازات واسهال مزمن
ممكن يحصل لهم فقدان في الوزن، ممكن يحصل لهم انيميا. الناس دول طبعا عرضه ان يجي لهم الغازات والانتفاخ. طيب ايه هو بقى التشخيص؟ هي التشخيص احنا ما بنقلقش، لو عندك غازات ما تقلقش، حاجه بسيطه جدا. الحالات اللي في بالك ان شاء الله مش موجوده، اورام وخلافه ان شاء الله الكلام ده مش موجود. عشان كده احنا بنعمل اختبارات بسيطه جدا للمريض، صورة الدم، CRP بتاع الالتهابات، سرعة الترسيب، نشوف لو عنده سكر ولا لا، نشوف الغدة الدرقية اخبارها ايه، الحاجات البسيطة دي. لو شكينا في مرض حساسية القمح ممكن نعمل الاختبار بتاعها، الحاجات البسيطة قوي اللي احنا ايه بنعملها. وانا الحقيقة بحب قوي بقى هنا السونار، عشان كده السونار ده السماعة بتاعتي. احط السونار على بطن العيان، تقدر تعرف اذا كان الراجل ده الغازات اللي في بطنه زيادة عن المعتاد ولا هي على المعتاد الطبيعية. ليه؟ هو ممكن الواحد يبقى عنده غازات في بطنه عادية ويحس بانتفاخ ويحس بالنفاخ زي ما بنقوله وغازات، اقول لك ليه؟ في بعض الناس زي الناس بتوع القولون العصبي بيبقى عندهم حساسية لأي انتفاخ بسيط في القولون بالغازات الطبيعية، فيبتدي يحس بألم، في حين ان الواحد طبيعي ما عندوش قولون عصبي لو عنده نفس كمية الغازات دي ما يحسش بحاجة. فدي مهمة قوي تفرق معايا في العلاج. لو انا بصيت بالسونار لقيت كمية الغازات الموجودة طبيعية، يبقى الراجل ده عنده حساسية زيادة للألم، يبقى ده قولون عصبي، يبقى علاجه حاجة معينة. لو الراجل ده منفوخ وغازات وبطنه عاملة زي الكرة او البالون المنفوخة على اخرها، ده ليه سكة تانية في العلاج. هي دي بقى الناحية الفنية في الموضوع. طب العلاج هيبقى ازاي؟ هنمشي على المحاور اللي احنا اتكلمنا عليها. اول حاجة الاكل، كل الحاجات اللي انا قلت عليها بتعمل غازات وبتعمل انتفاخ لازم اتجنبها. تاني حاجة ابتدي اشوف ايه السبب اللي مخلي الراجل ده عنده انتفاخ وغازات وعامل له امساك ومغير الحركية بتاعت القولون بتاعته. فمهم قوي ان انا اعالج السبب. لو عنده سكر اعالجه، لو عنده نقص في الغده الدرقيه اظبطها، لو عنده قولون عصبي اعالجه. كل الكلام ده لازم يتظبط عشان ارجع تاني الحركيه بتاعت الجهاز الهضمي مظبوطه. تالت حاجه ادي ادويه تنظف بقى، تعيد التوازن ما بين البكتيريا الضاره والبكتيريا النافعه. بندي انواع معينه مضادات حيويه خاصه بالجهاز الهضمي بتعيد هذا التوازن ما بين البكتيريا النافعه والبكتيريا الضاره، بالتالي ما يبقاش في غازات. لو الراجل ده بقى كميه الغازات اللي عنده قليله ومشكلته انه عنده حساسيه زياده للالم، اعالج القولون العصبي مظبوط، بالتالي هتلاقي الاحساس ده راح، لان هو ما عندوش غازات كتير زياده، هو عنده احساس بالالم زايد. لو انا قدرت اتغلب على النقطه دي وقدرت اعالجها وفهمتها، الراجل ده يبقى زي الفل. اتمنى يا جماعه يكون عجبكم الفيديو ده، ولو عجبكم تعملوا لايك، وما تنسوش تعملوا اشتراك في القناه اللي ما اشتركش، ويفعل زر الجرس، ويتفرج على الفيديوهات السابقه. في فيديوهات جميله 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 اتفرجوا عليها، هتديكم ثقافه طبيه ووعي طبي جامد قوي. وانا الحقيقه بقيت الاحظه في العيانين بتوعي. يعني العيان بتاعي دلوقتي لما بيجيني بقى اللغه اللي بينا بقت لغه مشتركه، هو بنتكلم نفس اللغه. لما مثلا بقول له انت محتاج منظار، ما يقعدش يتعب قلبي، يقول لي فعلا انا محتاج منظار، انا فهمت من كلام حضرتك ان انا محتاج منظار. الناس بقت فاهمه. فاتمنى ان شاء الله ان انتوا تشوفوا الفيديوهات كلها عشان يبقى عندكم ثقافة طبية كويسة، واشوفكم في حلقة قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.